روحي مددي تما حبسي ومن بعد شمخولها. Appliquez la bien les contours. La couleur رايحين تخدمو هنا؟ L'aubergine. L'aubergine. حطي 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 في longueur برك ديري لها، حطي ديري لها. بقى غير هاد ال bol، بقى ال deuxième. بالكي برك الحيط. C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon خلاص. Mèche par mèche دوكا ما تسيباريش غير هكا، mèche par mèche، ما تسيباريش في الوسط لهنا، mèche par mèche. مدام كنتي ديري بصبعتك باش تمشطي voilà هكذا تحلبيها bien بصبعتك. كي راه يدير بالمشطه هكذا، شوفي كي تنحي في la couleur، شتيها كي نحيتيها واش راكي حديري لها دوك؟ ترجعيها هكا. ما تمشطيش، تتنحي كي تنحي la couleur حلبي حلبي bien. وشنو واش حبت؟ على ال blonde او l'oxydant. شحال l'oxydant؟ مغرفه تاع بودره، زوج مغرفات oxydant. راني كتبت لكم des trucs في الطابلو تروحو تكتبوهم. مدام عجبتك la couleur؟ Oui, bien sûr. واش تقولي؟ Satisfaite. Voilà. الصحة، franchement يعطيكم الصحة. مرة ديري هاد la couleur؟ Oui, درتها plusieurs fois mais jamais جاتني la couleur. دوري لنا côté نشوفو، نزيدو l'autre côté. صحتك مدام. ميرسي. زوخي لنا شوية.